موروثنا الشعبي نصونه للغياب وللحضور، واجب علينا نحفظ الموروث ما يذهب سدى. فنفس الشعر وصل الشعر من نبع الشعور، والناس تال الوقت كل قام يشعب ويحدى. وانا اتكلم بالصحيح ونسأل الله الهدى. يا معشر الشعر هجرت هجرتكم تقل هجرة الطيور، لكن دنياكم تقول اللي عاشا واللي غدا. حنا شباب ونكفي الشيبان حدبان الظهور، نابا نريح ما نقصد مقصد ثاني بدا. ما يعتلي فوق الجبال الا صقور من صقور، يا اهل القنص ما عاد به جرة حباري فالندى. انتم شباب معظم الحالات دمكم ما يفور، وقصوركم يحسب عليكم من جهل ما هو ردى. يا حمود وجهنا لك البندق وعيت لا تثور، والله واعلم يمكن الطلقات نايشها صدى. يا راشد الحرب لك الله ما يجي منا قصور، وليا عصبنا روسنا ما ترتفع روس العدا. رصاصنا ما يقع الا في الجماجم والنحور، واللي توقع في هدفها ما نقول لها فدا. اما تعمدت الخطا تقدر تعذر ومعذور، الله يفكك من صواريخي بعيدات المدى. يا ابن الحلال الميتين من الخطا ملي القبور، وان كان شفنا الجو غايم نترك الجو يهدى. يا راعي الصاروخ صاروخك على راسك يدور، وليا وصلت حدود شقرة ما تعدى ثرمدة. العدل والانصاف في يوم القيامة والنشور، والناس تركض في الليالي والليالي سرمدة. حنا سرينا وانت نمت من الفطور للسحور، ونحسب انك ما تبات الا على راس الهدى. ونحسب انك ما تبات